لكم même pour les petites fillettes اللي داخلين يقراو في CEM ولا في lycée، نعودوهم على les déos برك، نيفيتيو لهم les produits chimiques. هادوما les déos crème تاع la marque Bioness اللي رائعين ولا يعلى عليهم، يقدروا يستعملوهم les ados، pour femmes، pour hommes، كامل الناس، parce que منتجاتهم طبيعيه. هذا جبتو اليوم، دشنتو اليوم باش تفهموا. انا ما نصبرش، هادوما نديرهم بزاف. Déjà des fois كنطول toute la journée من الصباح لليل، زعما كنعاود ندخل باش نبدل، باش نعاود نخرج في الليل نعاود ندير. Mais هدايا fraîcheur aloe vera تاع هاد la période، السخانه بزاف، العرق بزاف et tout. نحب tout ce qui est savonné، نظافه، هذا ما كان. نحب نريح صابون. كابتوريوها البنات، دوك نزيد نصورها لكم bien باش تبان لكم fraîcheur. ارواحوا نروحو نكملوا البنيوين ديالنا، مازال ما درناش الشيكولا، عندنا بزاف حوايج نديروهم. كاين قضيان جبتهم نفرزوهم. ايه، ما درتش معكم l'unboxing تاع الادوات، درتهم البارح، دوك نحطهم لكم.